السلام عليكم. فيديو النهارده هيكون فيديو من العيار الثقيل، لان فيديو النهارده ان شاء الله هنشرح على التصميم ده ازاي عملنا تأثير الاضاءة ورسمناها بالشكل ده عشان يطلع بالشكل الاحترافي ده. هنشرح ازاي تحول الخلفية بتاعتك من صبح لليل، وازاي تتحكم في الاضاءة، ازاي ان انت تضيف الظل والشادو بشكل احترافي، وازاي تضيف كذا مصدر اضاءة. كل ده هنتعلمه في الفيديو بتاعنا النهارده. من غير كلام كتير يلا بينا نخش في التفاصيل. السلام عليكم، ازيكم يا شباب؟ يا رب تكونوا بخير وبسعاده. انا محمد علي ودي قناه نور ديزاين. فيديو النهارده ان شاء الله هيكون جزء بسيط من الكورس بتاع تصميمات السوشيال ميديا وتصميمات الاعلانات. كل التفاصيل بتاعت الكورس ده هتلاقوها في الديسكريبشن. كورس مفصل جدا بشرح لك فيه من البدايه خالص، ابتداء من مرحله التسويق، مرورا باساسيات تصميم الجرافيكس الاكاديميه، مرورا بعد كده بمرحله الفوتو مانيبيوليشن من الصفر، بقى ازاي تعمل سيلكشن احترافي، ازاي ان انت تعمل الضوء والظل بشكل مظبوط، ازاي ان انت تعمل كولر ماتشنج للصور بتاعتك عشان تبقى مظبوطه في الفريم وفي الديزاين بتاعك، ازاي تهتم بالكومبوزيشن ان انت ترص العناصر بشكل مظبوط. كل ده وحاجات تانية كتير بنتكلم فيها في الكورس ده. فلو انت مهتم بالمجال تصميمات الاعلانات والسوشيال ميديا، الكورس ده هيكون من اكتر الحاجات اللي هتسيب لك بصمة في شغلك. خلوني بقى النهاردة اكلمكم على التصميم ده باختصار. احنا هنعمل ايه في التصميم ده؟ احنا هنبتدي ان احنا نركب صورة الشخص ده على صورة الخلفية. هنعمل الخلفية بدل ما هي صبح هنخليها ليل. هنبتدي نعمل مصادر اضاءة مختلفة ونوزع الاضاءة ده بشكل احترافي تماما. زي ما انتم عارفين ان من اصعب الحاجات اللي تقدر ترسم عليها الضوء هي الاجسام الاورجانيك اللي ملهاش حواف معينة، زي مثلا جسم الانسان. جسم اورجانيك كده ملوش حافة معينة شارب، فبالتالي هنتعلم ازاي نطلع الحواف دي وازاي ان احنا نوزع الاضاءة بشكل احترافي. فيلا بينا. طيب هنطبق على المثال ده. عايزين ندمج صورة الشخص ده مع صورة الخلفية اللي موجودة هنا، ونحول المشهد ده من مشهد الصبح لمشهد بالليل، وفي الوان وفي اضاءات اكتر زي ما احنا شايفين. ابتدي بقى نضلم الخلفية شوية. هبتدي اضلمها، هاجي من قائمة الادجستمنت وهاجي من كولر لوك اب، وفي لوك اب اسمه مون لايت تحت خالص كده. ده ببساطه بدل ما انا اقعد اظبط الكيرفز وكل حاجه، فده ببساطه بيديني افكت بالليل كده على طول. ممكن كمان ان انا من الادجستمنت اقلل الساتوريشن شويه، لان لما بيكون الدنيا بتليل فالالوان بتفقد الساتوريشن بتاعها. فانا هحط الساتوريشن بتاعي اللاير دي من تحت كده. وممكن لو حاسس الافكت بتاع اللوك اب ده قليل فانا بكرره عن طريق بدوس كنترول جي على اللاير، وابتدي بقى اني اقلل في الاوبستي واتحكم فيها براحتي. عظيم جدا. كده عملنا اول خطوة، ضلمنا الخلفية. الخطوة اللي بعدها هي اننا هنبتدي نحط بقى مصدر الاضاءة بتاعنا. مصدر الاضاءة بتاعنا اللي هنستخدمه هنا هو النار دي، فاحنا هنحطها هنا كده. احطها مثلا على اليمين من هنا وادوس انتر. بعد كده هغير البلندنج مود بتاعي، اخليه سكرين، وفي حواف ظهرت لي كده حوالين الصورة الأصلية، فهتخلص منها عن طريق ان انا ادوس كنترول ال واقلل البلاكس كده، هتروح الحواف دي. النقطة اللي بعد كده هي ان هضيف برضو عنصر تاني هيدعم لي المصدر الإضاءة بتاعتي، وهي البركان دي، الحمم البركانية اللي ماشية على الأرض. ببساطة هدوس الت كده عشان اظبط المنظور بتاعها واحطها هنا كده. وبعد كده هدوس انتر، احول البلندنج مود بتاعها لسكرين، وبعد كده ادوس كنترول ال واقلل كده في البلاكس لغايه ما اوصل للحد اللي انا شايفه مناسب. ممكن كده دوس اوكي. بعد كده ممكن ان انا بالماسك اجي امسح الحواف الخارجيه دي كده، واحط اللاير بتاعتي كده. ممكن كمان امسح الاجزاء القريبه من هنا. طيب تمام جدا. انا بس دي كده يعني زي مصدر اضاءة عشان نبتدي نرمي الاضاءة دي على صورة الشخص. خلاص، اول حاجة المفروض الاضاءة نفسها يبقى ليها جلو، وهج كده ينور في المكان اللي حواليه. فده هعمله عن طريق ان انا هعمل solid color adjustment layer، واخليها مثلا باللون برتقاني كده محمر شوية، واخلي البلندنج مود بتاعها ممكن سكرين او color dodge. اعتقد كولر دوج هيكون مناسب اكتر في الحته دي. بعد كده ادوس كنترول اي عشان اعكس الماسك، وابتدي بقى اني ارسم شكل الاضاءه. شكل الاضاءه هيكون عامل ازاي؟ في البدايه خالص هقلل الفلو جدا، ممكن مثلا 5% او اقل،
وابتدي اني باللون الابيض، سوري لازم الفرشة الفيدد، باللون الابيض ارسم وهج كده خفيف حوالين المكان كله. خلاص دي الخطوة الاولانية. الخطوة التانية ان هاجي بالفرشة السوفت راوندد برضه هبططها شوية كده، وابتدي بقى اني ارسم وهج حوالين النار نفسها، وازود شوية في الاجزاء القريبة منها على الارض. ممكن انا اكون ببالغ شوية في التأثير عشان يبقى ظاهر قدامك في الكاميرا يعني. حاسس اللون ده كان احمر قوي، ممكن نخليه شوية ناحية البرتقاني او الاصفر. عظيم. وامسح مثلا من الاجزاء دي، خد وقتك تماما عشان الشكل النهائي يكون مظبوط عندك. تمام، دي النقطة الاولانية. فلسه طبعا احنا هنظبط شويه في الافكت بتاع النار والكلام ده كله، هو مش واقعي قوي ولكن هو بس زي مصدر اضاءه كده عشان يرميلي. الاهم عندنا في الموضوع ده كله هو توزيع الاضاءه على صوره الشخص، هي دي اهم حاجه اللي حابين نتكلم عنها باستفاضه. ولكن هنا احنا لازم طبعا نخلي المكان ده منور شويه، يعني ده المفروض لازم هيجيله نوع من الاضاءه. عظيم جدا. اوكي، النقطة اللي بعدها هبتدي بقى اشتغل على صورة الشخص نفسه. يهمني في البداية خالص ان انا اغمق درجة لون الشخص كله، وبعد كده ابتدي اوزع الاضاءة براحتي. طبعا عشان اغمق الشخص هبتدي اني هعمل كيرفز ادجستمنت لاير، وهبتدي بقى اني اقلل في الوايتس من هنا كده عشان اغمق الصورة تماما للدرجة. طبعا لازم اكون عامل كليبنج ماسك، فهدوس على الزرار ده من هنا، وابتدي اني اغمق الصورة للدرجة اللي تخليها لي قريبة من الخلفية. طبعا لو هنلاحظ هنا الخلفية فيها تون ازرق كده، يعني هو الخلفية مش مجرد غامقة بس، هي غامقة وفيها تون ازرق. وهنا احنا عملنا حاجة مهم جدا نبقى فاهمينها، هي اني عملت كونتراست ما بين، فاكرين في درس الالوان لما اتكلمنا عن الكومبلمنتري كولرز، الالوان المقابله لبعض في الكالر ويل، اللي هي الالوان اللي بتبقى عكس بعض في عجله الالوان، بتدي كونتراست حلو جدا، منها بقى اللون البرتقاني والازرق. فاحنا هنا عملنا الكونتراست ده ما بين البرتقاني والازرق، وده اللي هيبقى موجود في الطابع العام بتاع الصوره. فعشان ندي التونز الغامقه دي نخليها مزرقه شويه، هاجي من التشانلز من الجزء بتاع البلو، وهبتدي اني اضيف تنت بلو كده في الاجزاء الغامقه زي ما انتم شايفين كده، وهزود ممكن شويه كمان البلو في الاجزاء الفاتحه شويه. خلاص ممكن ان انا اعمل الكلام ده برضو في الريد عن طريق ان انا اقلل الريد، فبالتالي يزيد السيان اللي هو درجه من درجات الازرق. طيب عظيم جدا كده. زي ما احنا شايفين كده احنا غمقنا اللاير بتاعتنا، ولكن غمقناها بتون ازرق. انا حاسس ان احنا محتاجين نرجع للار جي بي ونغمق اكتر عشان تبقى قريبة من الخلفية اكتر في درجة الاضاءة. جميل جدا. دي النقطة الاولانية. اول حاجة هعملها عشان ابتدي ارسم الاضاءة هي اني همسح من اللاير اللي انا عملتها دلوقتي وغمقت بيها العنصر بتاعي الاساسي، ولكن انا همسح بطريقة معينة بناء على مفهومي للضوء والظل اللي اتكلمنا عنه قبل كده. يعني ايه الكلام ده؟ خليني اشرح لك كده سريعا. هنبتدي بس اقلل الاوبستي شويه بتاعه اللاير دي عشان اوضح لك كلامي يعني. طيب زي ما احنا قلنا في الدرس بتاع الاضاءه، مهم جدا اننا نحلل الشكل بتاعنا ونعرف هنحط الاضاءه فين بالتحديد. يعني ما ينفعش مثلا لو انا جاي اعمل اضاءه هنا اقوم بكل بساطه كده اجيب الفرشه الفيدد بتاعتي وابتدي بقى ان ايه ده اللي بنشوفه دايما وكلنا بنعمله واحنا لسه بنبتدي بنعمل كده، صح؟ ده ببقى انا يعتبر انا كده فنان، بجيب الفرشه الفيدد وبلون كده. ماشي، دي طريقه كويسه وكل حاجه، ولكنها مش دقيقه، مش هي اللي بتديني الافكت المظبوط بتاعي. فاللي انا عاوز اعمله هنا هو اني ابتدي احلل الشكل بتاعي واشوف الاضاءة بتاعتي جاية منين، وبالتالي هتسقط على الشكل بتاعي بشكل عامل ازاي، وبناء عليه اوزع الاضاءة. فهنا زي ما احنا شايفين الاضاءة جاية من ورا صورة الشخص.
خلاص. فبالتالي في اجزاء كتير من صورة الشخص هتبقى مظلمة. ليه؟ لانها مش واصل لها اضاءة. وهنبتدي بقى نوزع بقى ايه الاجسام اللي هيبقى موجود عندي. اول حاجة هيبقى موجود عندي اضاءة على الاجزاء الخارجية من الشعر زي ما بتسميها الريم لايت. خلاص. وكمان الجزء ده كده انا حابب برضو ان انا ارسم الشكل اللي هيبقى موجود فيه بتدويرة الوش كده. بصوا كده لو جيت رسمت الوش كده، دي المستويات اللي المفروض يكون متوزع عليها الحتة دي كده، المفروض تبقى منورة. ليه؟ لانها الاضاءة هي دي الاجزاء اللي الاضاءة خابطة فيها، لكن الجزء اللي هنا ده مش واصل له ضوء. خلاص. الجزء اللي بعد كده طبعا الودان من الخارج كده، والجزء ده يعني التفاصيل البسيطة دي بتفرق. وهنبتدي بقى نحلل الشكل اكتر. هنلاحظ الاضاءة جاية لي على الجزء ده برضو، والجزء ده من الرقبة. تمام. والاجزاء الخارجية هنا من الجسم، كمان الجزء طبعا بتاع الدراع ده كله. بس محتاجين برضو نعرف ان هو هيبقى جاي بدايرة كده. ليه؟ لان ده شكل دائري. الجزء بتاع الدراع ده شكل دائري، فالاضاءة هتبقى جاية في الاتجاه ده، وبعد كده هتبقى جاية في الاتجاه ده. خلاص. فدي كده الاجزاء اللي هيبقى موجود عليها اضاءة. نفس الكلام هنا. هنيجي بقى على الجزء ده هنحلله. المفروض ان هو هيجي على الجزء ده من الصباع، الجزء اللي من فوق. نفس الكلام على الجزء ده من الصباع ده، الجزء اللي من فوق ده. لكن الجزء اللي من تحت ده مش هيجي عليه حاجة. نفس الكلام هنا. هنيجي مثلا للجزء بتاع الكورة، هيجي الإضاءة هتكون موجودة في الجزء ده كده، لأن هو ده الجزء المقابل للإضاءة. يعني محتاجين برضو نتخيل الشكل على أساس إن هو جسيم مضلع. أنا عايز أتخيل الصورة بتاعت الشخص ده على أساس إنها جسيم كده مضلع، وبناء عليه بنبتدي نحط البلينز أو المستويات اللي احنا نقدر نحط فيها الإضاءة. نفس الكلام هنا في التيشيرت، ده الجزء اللي خابط فيه الإضاءة. نفس الكلام هنا، وهكذا الجزء ده من الرجل. وامشي مع تعرجات الجسم بتاعي، الجزء ده كده كله، والجزء ده من الكوتشي. بصوا لغاية فين؟ لغاية هنا كده. اللي تحت ده مش هيوصل له. خلاص. فانا لما هبتدي احدد الاجسام دي هرسم الاضاءة بشكل صح مظبوط، وبناء عليها يبقى شكلها واقعي ومظبوط تماما. نفس الكلام بالنسبة للشورت، الاجزاء اللي من هنا اي جزء مقابل للاضاءة هيبقى عليه الضوء بتاعنا اللي احنا رسمينه. خلاص. ممكن كمان الجزء الخارجي من الكتف من هنا، وممكن كمان الجزء اللي من تحت من الدراع. بس دي الاماكن اللي انا المفروض احط فيها اضاءة. غير كده مش هيبقى واصل لها اضاءة من الجزء ده. طيب خلينا بقى نطبق الكلام ده بشكل عملي. اول حاجة هبتدي اني اعلي الاوبستي بتاعت اللاير بتاعتي اللي احنا كنا نزلناها قبل كده، ونبتدي بقى نرسم الكلام اللي احنا قلنا عليه. هاجي هقف على الكيرفس ادجستمنت لاير دي، وابتدي باللون الاسود عشان ده اللون اللي انا هخفي فيه اجزاء اللي انا كنت مغمقها دي، وبالتالي هتظهر لي الاضاءة اللي من تحت. وهبتدي بناء على التحليل اللي انا عملته قبل كده اوزع الاضاءة. فانا هعمل ايه؟ هبتدي اني هرسم كده، هخلي الفرشة الهاردنس 100% والفلو 100%، ومع مشغل البريشر سنسيتيفيتي. طبعا زي ما قلت لكم انا بستخدم جرافيكس تابلت. لو ما بتستخدمش جرافيكس تابلت تقدر تعمل الموضوع ده عادي جدا بالبين تول يعني. فاول حاجة خالص انا هرسم كده الاجزاء. ما يهمنيش خالص ان هي يبقى شكلها واقعي، على قد ما يهمني ان اكون محدد البلينز او المستويات اللي المفروض يبقى فيها الاضاءة. الشكل ده كده، والشكل ده على الوش. ممكن ان انا زي ما قلت لكم اقدر كمان ان انا ارسمها بالبين تول عادي جدا. خلاص. وممكن الجزء ده والجزء اللي على الودن من الخارج، ممكن كمان الجزء ده. تمام. لو هنيجي طبعا بعد ما رسمنا الكلام ده نلون بقى الجزء اللي في النص ده نملى بقى الحتت اللي في النص دي.
ماشي، دي الجزئية الأولانية. الجزئية التانية لو هناخد الموضوع لشكل أبعد، الجزء بتاع المناخير ده المفروض إن هو برضو ساقط عليه الضوء من الشمال، فهنبتدي نمشي مع المنحنيات بتاعته. أنا عارف الموضوع ده ممكن يكون صعب شوية، محتاج منك تدريب بقى. لو انت كمان مهتم بالديجيتال بينتنج هيبقى الموضوع هيفرق معاك بشكل كبير جدا يعني. فهنرسم ده المستوى اللي جاي لك عليه الإضاءة من الشمال، لأن المناخير المفروض إن هي بارزة شوية، فمحتاج انك تهتم بالجزء ده. طبعا زي ما قلت لكم الموضوع محتاج شويه ممارسه، ولكن بما انك جيت الكورس ده فانت اكيد مهتم بالموضوع ده وحابه يعني. ممكن كمان البلين بتاع الجزء بتاع البق ده اللي هو البلين ده او المستوى ده، فانا هبتدي اني ارسمه كده. تمام. هنروح بعد كده بقى للجزء بتاع الرقبه. طبعا ممكن الجزء ده كان زياده فهنمسحه، ونروح بعد كده للجزء بتاع الرقبه. زي ما احنا قلنا الجزء ده كده من الرقبه المفروض ان هو هيوصل له اضاءه لغايه هنا، وهنبتدي ان احنا نلونه كده. نفس الكلام الجزء اللي على اليمين اللي هو ده، ان ده الجزء بتاع الحلق اللي بارز. تمام. طبعا الشكل اللي انتوا شايفينه مش هو ده النتيجة النهائية، احنا بس انا بفهمكم بس طريقة توزيع الاضاءة نفسها، وبعد كده بقى بنبتدي نسيح الاضاءة دي مع اللي حواليها، فبتدي لك بقى لمعة الاضاءة اللي انت بتشوفها. خلاص. النقطة اللي بعد كده هبتدي بقى اني ارسم الاضاءة على التيشيرت من بره كده. طبعا انت في التصميم بتاعك مش لازم تعمله بكل الدقة دي وتبتدي ان انت تركز في ادق تفاصيله. يهمني يكون شكله مظبوط وشكله واقعي، مش لازم يكون دقيق 100% يعني. ولكن كل ما كان مظبوط ودقيق كل ما كان احسن. هيجي مثلا على الجزء ده بتاع الصباع زي ما احنا قلنا، ده الجزء من الصباع ده اللي هيكون باين، والصباع ده واللي جوه، لكن الاجزاء اللي من جوه دي مش هتبقى باينه. تمام. نفس الكلام هنا على الاجزاء الخارجيه من الكوره هنا كده. وطبعا دي كلها اجتهادات، اكيد مش هتقدر ان انت تجيب الحاجه 100% زي اللي في الطبيعه، ولكن انت بتحاول بقدر الامكان تقرب من اللي موجود اللي هيحصل في الطبيعه لو ده كان المشهد بتاعنا، وبناء عليه بيبقى الشكل واقعي وتشتريه انت كشخص متفرج. هنرسم هنا عند التنايات الجزء ده. اي تنايات بتبقى عبارة عن جسم اكنه ملفوف او اسطواني. نفس الكلام بالنسبة للرجل من هنا كده. كل ده طبعا تبعا لتخيلك، ومفيد جدا لو انت مهتم بمجال الديجيتال ارت والفوتو مانيبيوليشن وكده. مفيد جدا انك تتعلم اساسيات الديجيتال بينتينج او الرسم الديجيتال، هيفرق معاك بشكل كبير جدا. جميل. هنبتدي برضو نوزع على الجزء الداخلي من الشورت من هنا كده. نمسح كده. انا بغير ما بين الالوان الابيض والاسود بزرار الاكس عشان اتحكم في الماسك. والجزء ده كده. تمام. في حاجة تاني المفروض يسقط عليها الضوء، الجزء اللي من تحت من الدراع، ولكن ريم لايت خفيف كده، مش هيكون عليه اضاءة كتيرة يعني، لان هو جاي من بعيد شوية. طيب عظيم جدا. انتوا زي ما انتوا شايفين كده اصلا مبدئيا لو انا عملت من بعيد كده هتحس ان الى حد ما الاضاءة دي فعلا يعني هي دي الاضاءة اللي جاية من الجسم ده. طيب احنا كده رسمنا الاضاءة الاساسية بقى، الاماكن اللي هي المفروض دي هتبقى منورة. لازم بقى ان احنا ندمج الاضاءة دي مع اللي حواليها، تبقى شكلها اكيد مش هتبقى شارب كده في الطبيعة. هنعمل الكلام ده بقى ازاي؟ هدوس كليك يمين، هجيب الفرشة السوفت راوندد براش دي، وبعد كده هقلل الفلو جدا، مثلا ممكن 5-6% مثلا، وهشيل البريشر سنسيتيفيتي من فوق من هنا، وهبتدي اني اسيح بقى الاجزاء دي كده. اجيب الفرشة باللون الابيض او الاسود، يعني لو بلون من بره كده يبقى باللون الاسود، ولو بلون من بره يبقى باللون الابيض. وابتدي بقى اني اسيح العنصر دي. ابتدي ان انا اكبر في الفرشة، صغرها على حسب ما انا شايف البلندنج او الدمج
ما بين اللونين. انا هنا بيعتبر بمثابة لونين كده ما بين اللون الغامق واللون الفاتح، فانا بدمج ما بينهم كده وببتدي بقعد امسح من اللون ده، بمسح من الظل وبزود في الاضاءة مثلا. فانا هنا مثلا في الجزئية دي هبتدي اني امسح كده من الاضاءة بالشكل ده، وبعد كده ازود شوية تاني، فهتبتدي ان هي تترسم معايا. خلاص طبعا براعي ان في اجزاء لازم تكون الحافة فيها شارب، وفي اجزاء تانية بعمل لها فيدت. يعني مثلا الاجزاء الحافة الخارجية دي لازم تبقى شارب، فما ينفعش ان هي تتمسح، لكن الحافة اللي من جوه دي زي ما انتم شايفين كده بتبقى فيدت وممسوحة شوية. كل ده هيتظبط معاك بالتدريب، مهما اتفرجت عليا وانا بعمله، ومهما اتفرجت على كورسات، عمره ما هيتظبط معاك، لازم بالتدريب. وتعلم اساسيات الديجيتال بينتنج هيفرق معاك جدا. طيب الجزء مثلا اللي من هنا في المناخير، من هنا ابتدي اني اصغر الفرشة كده واتحكم فيه بالراحة. انا هنا يعتبر اكني برسم الاضاءة من الاول، اكن ده رسمة ديجيتال بينتنج وببتدي ان انا ارسمها. لكن هنا طبعا هيكون اسهل شوية من الديجيتال بينتنج في ان الجسم اوريدي موجود، انا مجرد بس برسم الاضاءة عليه. الجزء ده كده بمسح من الحواف بتاعته، وابتدي اني امسح من الجزء اللي هنا ده كده. اعتقد انتوا الى حد ما برضو وصلت لكم الصورة، وباين جدا اكيد ان ان التوزيع الاضاءة ده شكله ان هو يعني مش يعني شكله مظبوط وشكله حقيقي الى حد ما يعني. فده اللي بيخليك ان انت تبيع الفكرة اكتر والناس تشتري الفكرة بتاعتك. لان زي ما قلت لكم مهم جدا في تصميمات الفوتو مانيبيوليشن ان الفكرة تنفيذ الفكرة يكون واقعي للدرجة ان انا احس ان ده حقيقي، ان ده مش مجرد شغل فوتوشوب زي ما بيقولوها كده، ده فوتوشوب يعني. طيب الجزء ده برضو ابتدي اصغر الفرشة، ابتدي اني امسح كده على الخفيف. نفس الكلام هنا امسح الحواف دي كده عشان نسيحها على بعض. نفس الكلام الجزء بقى بتاع كرة السلة ده كله ابتدي اني امسحه كده. كبر الفرشة، كل ما كانت الايدج او الحافة دي كبيرة كل ما ابتديت ان انا لازم اكبر الفرشة اكبر يعني. تمام. هعمل بقى نفس الكلام هنا. انتوا لو فهمتوا الفكرة هتقدروا ان انتوا تطبقوها عادي جدا، وتبتدي باشكال بسيطة زي ما احنا عملنا في درس الاضاءة. ابتدينا باشكال بسيطة، وبعد كده ابتدي ان انت خليها معقدة اكتر. من اصعب الحاجات زي ما قلت لكم هي الحاجات الاورجانيك اللي ملهاش يعني حواف ثابتة كده، مش صندوق مثلا فليه حواف خارجية معروفة 4 أجناب مثلا لو هو صندوق. لا دي بتبقى الحواف بتاعتها كلها بتلف كده، فانت محتاج ان انت تركز فين المستويات او البلينز اللي انت هتوزع فيها الاضاءة. الموضوع ده بيعتمد على مدى الوقت اللي معاك المتاح في انك تعمل تصميم. ممكن تكون كامبين كبيرة وهتتعمل في بيلبوردز وبتاع، فمحتاج ان انت تركز في التفاصيل اكتر. ممكن يكون تصميم سريع هيتعمل على السوشيال ميديا ومش محتاج ان انت تبذل فيه المجهود ده كله، فده بيعتمد زي ما قلت لكم على الوقت اللي معاك. نبتدي بقى نركز في الحواف بتاعة الجسم بتاعنا، المفروض تبقى شارب في حتت وناعمة في حتة تانية. طيب عظيم جدا كده. احنا عملنا حطينا توزيعة الإضاءة المفروض تكون فين بشكل مبدئي. النقطة اللي بعد كده هنبتدي نحط الشادو الظل على الأرض، وبعد كده نعمل باقي التأثيرات، عشان أنا كده حاسس إن الشخص طاير في الهواء. فهعمل الظل ببساطة زي ما قلنا قبل كده، إن أنا هعمل اكسبوجر لاير وابتدي إني أغمق كده وأزود في الأوفست شوية، وبعد كده ادوس كنترول اي وابتدي بقى ارسم الظل بتاعي المفروض هيكون فين. فانا بتخيلي كده الاضاءة جاية من على الشمال من هنا، وابتدي اني ارسم بقى الظل هيكون على اليمين بأداة البوليجونال لاسو تول. وبعد كده اقدر ان انا اخلي الظل ده سوفت عن طريق ان انا اعمل له بلور. فانا برسمه كده بالشكل ده الشكل اللي انا متخيل الظل هيكون موجود فيه.
ممكن ان انا اعمله بالطريقه دي، او ممكن ان انا اعمل نسخه من صوره الشخص احطها على الارض. دي الطريقه الشائعه اللي كلنا اتعلمناها في البدايه، ولكن دي الطريقه دي انا بحس ان هي واقعيه اكتر، لان انت بتتخيل الاضاءه جايه لك منين وبالتالي الظل هيبقى موجود فين، فدي بتنجح في اغلب الاحيان، لكن الطريقه التانية مش دايما بتنجح. هاجي بالاكسبوجر لاير اللي انا عملتها دي، واجيب البرش واكبر كده السوفت راوندد برش، وابتدي بقى، طبعا لازم اللاير دي تكون تحت اللاير بتاعت الشخص بتاعنا، وابتدي اني ارسم الظل بتاعي. في الاجزاء القريبه من الشخص هيكون غامق، ويبتدي بقى ان هو يبقى فيدد. ممكن اعملها باداه الجرادينت او بالبرش كده عادي لو انا متحكم فيها بشكل كبير. بعد كده هبتدي اني هاجي من قائمه فلتر وبلور وجاوسيان بلور، ازود البلور بقى لغايه ما اشوف الحد بتاعي يكون مناسب. وبعد كده بعد كده اقدر ان انا اتحكم برضو فيه زي ما انا عاوز، امسح منه اجزاء، ازود عليه اجزاء، كل ده في ايدي، لان دي في النهايه adjustment layer فمعمول لها ماسك، اقدر ان انا اضيف وازود لها زي ما انا عاوز. فهنا مثلا انا شايف الاجزاء من تحت كوتش هنا مش مظبوطه، انا هاجي بالبرش بتاعتي سوفت هبططها كده، ازود في الجزء ده شويه، عظيم جدا. هنرجع للإضاءة بتاعتنا تاني. زي ما احنا شايفين، احنا كل اللي عملناه هنا هو اننا شلنا بس الغمقان اللي كان موجود في الصورة الأصلية، ولكن ما اديناش درجة حرارة الضوء نفسه. هنا الضوء هنا أصفر، محتاجين يكون الضوء اللي موجود هنا مصفر شوية. فأنا هاجي من الادجستمنت لايرز من فوق من هنا، وهعمل هيو ساتوريشن ادجستمنت لاير. هبتدي اني ادوس كلرايز، وهزود الساتوريشن بتاع اللاير وهخلي لونها شويه برتقاني كده، هزود الساتوريشن. ممكن ان انا اعلي اللايتنس شويه. ده اللون اللي انا حابب ان هو يكون على لون الجلد بتاع الشخص في الاماكن المنوره. طيب انا هحدد اخلي اللي انا عامله ده بس على الاجزاء اللي انا محددها، عن طريق ان انا هاجي عند اللاير بتاعتي وهاجي على الماسك هدوس كنترول، فانا كده حددت الاجزاء اللي انا كنت مش شايل منها الاضاءه قبل كده. وبعد كده هاجي على اللاير الهيو ساتوريشن، هدوس الت باك سبيس وانا واقف على اللون الاسود. خلاص، الباك سبيس ده اللي هو الزرار اللي فوق الانتر، الزرار الطويل ده. بعد كده هاجي ما بين الاتنين لاير دول وهدوس الت، هدوس كده عشان اعمل كليبنج ماسك عشان التاثير يبقى على صوره الشخص بس. فزي ما انتم شايفين، بصوا الافكت اللي انا عملته ادى لون للجزء اللي كان منور قبل كده اللي احنا نورناه. اقدر بقى اتحكم في الاضاءه دي زي ما انا عايز، ممكن حتى ان انا بعد كده اغير لونها زي ما انا عاوز، لان انا ببساطه محدد حته وعاملها في هيو ساتوريشن لاير وبتحكم فيها. ممكن ان انا ازود حده الاضاءه، ممكن ان انا اقللها، كل ده يرجع لي اللي انا شايفه يعني. طيب عظيم. بكده احنا وزعنا الاضاءه بشكل اساسي. ممكن كمان ان احنا نبتدي بقى نضيف شوية افكتس، بتضيف لمعة كده ووهج لأي حاجة فيها اضاءة. يعني البارتكلز دي انا بقدر بسيرش عليها بكلمة بارتكلز اوفرلاي، بارتكلز اوفرلاي، وببتدي بغير البلندنج مود بتاعها، بخليه سكرين. بعد كده ادوس كنترول يو لللاير بتاعتي، واتحكم بقى في الهيو بتاعها، في اللون بتاعها خليه شوية برتقاني، ادوس اوكي، وادوس كنترول تي اصغرها شويه، اخليها هنا مثلا كده. ممكن كمان اني امسح اجزاء منها زي ما انا عاوز، اعمل ماسك امسح الاجزاء اللي على اليمين دي، على الفلو بتاع البرش بتاعي، وامسح الاجزاء اللي على اليمين دي. وفي حاجه اخيره عملناها بتدي شكل جمالي للصوره، اللي هي اللمعه اللي انتوا شايفينها دي. اللمعة دي بتدي شكل حلو جدا للصورة. خليني برضو اعملها معاكم خطوة بخطوة. اللمعة دي بعملها عن طريق ان انا بعمل solid color adjustment layer بلون مثلا اللي هو اللون البرتقاني اللي احنا عملناه في الاول خالص. بعد كده بغير البلندنج مود بتاع اللاير بتاعتي للكالر دوج، وبعد كده بدوس كنترول اي عشان اعكس الماسك، وببتدي اني اجيب الفرشة الفيدد بتاعتنا سوفت ايدجز دي، وهقلل الفلو تماما مثلا حاجة 8% او كده، واصغر الفرشة،
وابتدي اني ارسم حوالين الاجزاء المنوره خلاص، فهيديني افكت الوهج ده، ولكن مش عاوز اطلع بره كتير، يعني ما ارسمش هنا مثلا، لا انا عاوز بس ارسم في الحتت المنوره دي. بصوا حوالين كده بس الجسم، وبشكل برضو مش قوي عشان ما يبقاش التأثير اوفر. فده بيديلي افكت اللمعة اللي انتوا شفتوها دي، ودي هدفها مش ان هي تخلي التصميم واقعي اكتر، لا هدفها اكتر ان هي تخلي التصميم يشد العين، يجذب انتباهك اكتر. طبعا في حاجة كمان احنا هنا مش ظابطينها كويس، الاضاءة بتاعتي انا مغمقها جامد، فممكن ان انا اقلل الغمقان بتاعها شوية بالشكل ده. فده الشكل، دي الجزء بتاع الوهج اللي احنا عملناه. نفس الكلام ده بقى هو عملناه في الجزء اللي على اليمين اللي هو الجزء الازرق. سهل جدا ولكن بيديلك افكت شكله حلو جدا. فانا عاوزكم تطبقوا على الدرس ده وتعملوا نفس الافكت اللي انا عملته على الشمال ده تعملوه على اليمين. وزي ما انتم شايفين كده احنا موزعين الاضاءة بشكل لا يختلف خالص على الجزء اللي احنا عملناه مع بعض على الشمال، هنعمله برضو على اليمين وبشكل سهل جدا، وكمان اسهل من الجزء الاولاني على الرجل من هنا، على الجزء ده من الجسم وعلى اليمين. نفس الكلام ده طبقوه بقى على الصورة كلها وورونا ابداعاتكم. وبس كده، دي كانت الحلقة المفصلة بتاعتنا في شرح التصميم ده النهاردة. زي ما قلت لكم هتلقوا معلومات اكتر وتفاصيل اكتر عن حاجات زي دي في الكورس، هتلقوا كل المعلومات عنه في الديسكريبشن، تقدر ان انت تشترك فيه. وبس كده، لو عجب الفيديو ما تنساش تعمل لايك وتدوس سبسكرايب وتدوس على زرار الجرس عشان ما يفوتكش كل جديد. واستنوا ان شاء الله في حلقات جاية قوية جدا. كان معاكم محمد علي، سلام.